Here we go. عرفتي راه كنت نسجل واحد الفيديو وتحمست فيه بالمعقول، عرفتي خرجت فيه واحد l'énergie كبيره، في الاخر ما كنسجلش. Oh yeah، عرفتي شحال هذا ما حطيت شي فيديو في هاد القناه؟ من رمضان ديال 2025، مده طويله صراحه. هاد القناة هادي عزات عليا، كندخل نشوف هادوك الفيديوهات اللي حطيت، حسيت بها بحال شي حاجة طرف مني، واخا ما تجيبش views، واخا انا اصلا ما كنهتمش بال views، ما كنهتمش بهذا الشيء هذا كامل، ولكن شي حاجة في الداخل ديالي تقول لي داكشي اللي عندك شاركو مع الناس هادو. شي واحد غادي يدوز من هنايا تبان له هاد الفيديو هذا ولا هاد القناة ويدخل يشوف داك الشخص، انا بغيت نشارك معاه. صافي ضميري قال لي قول لي هاد الهضرة. عرفتي هادشي مهم بزاف الصحة النفسية. انا كنديرو بالنسبة ليا، كنديرو لراسي، يعني هادشي شي حاجة اللي عندي داخل، يعني من بين الاهداف ديالي هي انني نبدا نبارطاجي نشارك. وهاد الوسيلة ديال اليوتيوب ولا ديال السوشيال ميديا خلاتني انني ولا فتحات ليا الفرصة ديال انني نشارك. المهم ندوزو هادشي، انا راه كنطول واقيلا في المقدمات. المهم انا راه ما كندير لا سكريبت لا والو، كنطلق الكاميرا، بعض المرات كنكون نهضر وما كتسجل حتى حاجة. جيت نهضر اليوم على واحد القضية اللي بصراحة مهمة بزاف، مهمة واخا كتبان صغيرة وما عندهاش زعما شي تاثير بالنسبة، يعني كتشوفها كتقول راه ما عندهاش شي تاثير، ولكن انا شخصيا فرقات لي، عطاتني واحد الفرق في الحياة ديالي، فهمتي، لعبات واحد الدور مهم واخا غير حاجة بسيطة. شنو هي الحاجة؟ هي انك تعلم تكتب. ماشي تكتب الروايات، تخلع دابا انت اللي تسمع غادي تكتب تقول رانا غادي نبدا نكتب الروايات ولا شي article ولا شي لعبه، لا، تعلم تكتب داكشي اللي في دماغك. انا انسان في صغري وحتى لدابا انسان اللي كيفكر غير في الفضاء، يعني انا انسان كنفكر بزاف، يعني overthinker، تنفكر بزاف، وهاد القضية هادي كتعيقني بزاف ديال الامور، يعني كنضيع الوقت بزاف في التفكير. يعني عندي مشروع ولا عندي واحد ال plan باغي نديرو، كنبقى نفكر فيه بزاف في الدماغ ديالي اكثر من اللازم، اكثر من انني نبدا في l'action. يعني كنبلاني وكندير كل شيء في الدماغ ديالي، يعني كنبدا من A à Z في الدماغ ديالي، ولكن مازال ما تتبان حتى حاجة في الواقع. وهذا الشيء اثر صراحة في بزاف ديال الحوايج في الحياة ديالي، واللي خلاني نتعطل في شي امور مثلا. وهذا الشيء عادي، ماشي شي مشكل، يعني حتى حاجة ما تندم عليها في هذه الحياة. علاش غتعلم تكتب؟ شتي هاد التخنديش اللي تتخمم فيه، الا كنتي بحالي نتايا مثلا overthinker، هادشي اللي كتخمم فيه كتبو كما هو، داك الصوت الداخلي ديالك اللي كتهضر فيه خصني ندير وخصني نفعل وخصني ندير، تعلم انك تكتبو بدارجه كما هو. كتب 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 كتب، ماشي بالضرورة في ورقة، تسهل عليك. ما تقولش لك انايا سير شري مذكره او شري ستيلو احمر ولا، كتب في الواتساب لصاحبك ولا اللي كنت نيت كتب. ماشي ضروري تكتب لصاحبك، هاد شي حوايج ما يمكنش تكتبهم لصحابك. كتب في ال notes ديالك ولا نيت استعمل ورقة وستيلو. ستيلو راه زوين زوين في الكتابة، واصلا ملي كتكتبو كتولي تعطيه واحد الروح، يعني كيولي عنده جسد مادي. شي فاش كتشوف شي حاجة قدام عينيك الدماغ ديالك كيتاكتيفا، عنده واحد ال mode ديال ان هذا الشيء راه بصح. يعني انت كتخدع الدماغ ديالك بواحد الحيلة بسيطة، وملي كتخدع الدماغ ديالك والدماغ ديالك تيتيق ان هذا الشيء هذا راه فعلا بصح، راه عنده جسد مادي وانه it's already happened، شنو كيوقع لك؟ كتبدا automatiquement كتطيق انك انت راك غادي في هذاك الهدف اللي باغي دير، وكيتحط الدماغ ديالك نيشان وكيركز. ملي كيركز كيبداو يبانوا ليه الافاق وبيبانوا والمخرج ديال بزاف ديال الامور، كيبداو يبانوا لك في الواقع. كيساعدك بزاف انك تبوشي راسك باش انك تكمل في دوك الاهداف اللي باغي، خصوصا باغي تتعلم اللغة ولا باغي تتعلم شي مهارة ولا باغي دير مشروع ولا باغي دير اي حاجة. هاد الطريقة كتخدم 100%. تيق فيا، انا ما كنديرش التنمية البشرية هنا، وما كنعلمكش مثلا شي حاجة اللي خارجه عن. نطاق البشريه. انا شي حاجة كنعلمها لك هنا ولا كنقولها لك ولا كنشاركها معاك، استعملتها شخصيا في الحياة ديالي المتواضعة طبعا، ومن بين الحوايج اللي ساعدتني واللي عطاتني واحد ال push في الحياة ديالي الشخصية المتواضعه. هادشي اللي كاين. شوف، ما كنشارك تنشارك، والفيديو مشعول مشعول، خدام خدام. واحد القضيه، ما عمرك تقول انني صافي I'm done with الحياة، ولا I'm done انا صافي فشلت وما غاديش نقدر ننجح في هادشي ولا لا. شوف، ديما الدنيا راها عامرة بالمطبات، بالمشاكل، التحديات، الامتحانات، ما كتساليش. راه ماشي انت، راه ماشي غير انا، راه كلشي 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 كلشي. هادي بحال قلتي فطره حنا كنعيشو فيها. ملي كتزاد في الحياة كتبقى تعاني مع الكون، مع الطبيعه، مع البنادم، مع كلشي، باش انك تسالي هذيك المسار ديال حياتك. خاصك ضروري تدوز من هادشي ولا بد. لذلك انت كانسان كتفرج فيا كتعاني من شي مشكل ولا كتعاني من انك فشلتي في شي حاجه، راه كاملين بحال بحال، كاملين دزنا من نفس الظروف. ما تقولش لي هذاك لاباس عليه ولا راه وصل. شوف، هذاك اللي وصل ولا هذاك اللي ما شفتيش انت شنو عاش، ما عارفش انت شنو كان داز عليه، ولا ضروري ما انه داز من شي تجارب بحالك تماما، غير داكشي كيختلف من قصة لقصه. كل واحد والقصه ديالو في الحياه، وكل واحد والمسار ديالو في الحياه، ولكن في الاخر ملي غنجي نشوفوها غنلقاو راسنا متساويين تماما، متساويين، يعني كلنا بحال بحال في التجارب. كل واحد غيدوز من واحد النوع ديال التجارب، واحد النوع ديال المشاكل، وكلنا بحال بحال في هادشي. ثق بيا. لهذا ماشي مشكل يطلع لك الدم، ماشي مشكل تبكي، ماشي مشكل تستريسا، ماشي مشكل تكتئب، هادشي كله طبيعي. ممكن تعيش بهاد الحالة واحد المدة وعادي جدا، تكتئب مع راسك هانية، ما كاينش شي واحد اللي غيقول لك لا حكا خاصك تخرج من هذا. سيدي خذ وقتك، ولكن الحاجة الوحيدة اللي بغيتك ديرها هي انك حاول دير واحد التغير ولا واحد الحركة، واخا غير مليمتر في الحياة ديالك، مليمتر كل نهار، يعني كل نهار مليمتر، واخا غير نص ضحكة في النهار. هادشي ثق بيا غادي يكون عنده واحد التأثير كبير في انك تبدل من هاد النقطة وتولي انسان اخر، انسان عنده حياة جديدة. هادشي كنهضر عليه وانا كنهضر عليه وانا كنحس به، لحقاش انا هادشي جربته ودزت منه. مليمتر كل نهار في الحياة ديالك، النقطة اللي مزيانة والنقطة الإيجابية غادي تفرق. ثق بيا، ملي غادي يجي واحد الوقت غتلقى راسك تبدلتي. أهم حاجة هي أنك دير هذاك الأكشن، داك ال movement، واخا غير مليمتر، واخا غير خطوة واحدة. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. تنبان متحمس ياك؟ هادشي اللي كاين. يلا نشوفكم مرة أخرى، سلام.